السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفوا اليوم تصحيح ديال الامتحان ديال البكالوريا 2010. نبقاو دائما في RLC. بون الوغ الامتحان عندكم غنشوفوا هنايا طريقة من هذا الشكل. الحاجة اللي هي مبدلة هنايا وعوض ما نعطيو منبع لي توتر سورس دو طونسيون خدمنا هنا سورس دو كورون منبع ديال التيار. مني كنشوف هذا شنو كيعني ليا بحال هكا؟ كيعني ليا بان اي عباره عن ثابته. فوالا هذا كيعطينا واحد التيار الكهربائي اللي هو ثابت. مزيان. دونك السؤال الاول بين ان يو سي ايكال اي 0 سور سي فوا تي. الوغ شنو كنعرفو بان التوتر بين مربطين، بما انه بغينا يو سي غنفكر ديريكت في التوتر بين المربطين. التوتر بين المربطين ديال المكتف هو هذا يو سي ايكال كيو سور سي. وشنو كنعرفو على اي؟ بما انه تذكر هنا اي زيرو نفكر ديريكت في العلاقه اللي كنعرف اي ايكال دي دي كيو سور دي تي. بما ان عندنا اي هي ثابته اللي هي كتساوي اي زيرو، يعني الا بغيت نوصل لكيو الشحنه هي غندير التكامل. راه كاين هنا غندير التكامل وغنوصل لهادي اللي هي يو سي اي زيرو سور سي فوا تي. نشوفو كيفاش وصلنا من هنا لهنا بطريقه اخرى. هي دي شنو هو اي زيرو؟ شنو كيعني ليا دي دي كيو سور دي تي؟ كنخدموه ملي يكون التغير اللي هو لحظي، شي حاجه اللي هي صغيره بزاف. يعني ملي كتكون عندنا اي ثابته صيرها في اي لحظه حسبت الدلتا، عوض ما ندير دي دي كيو نصغر نخدم في الدلتا كبيره ولا نصغر ما كاين حتى شي اشكال، لان اي كيبقى دائما ثابت. بحال كنقول المعامل الموجه لمستقيم كيكون تما عباره عن ثابته. الوغ في هذه الحاله عوض ما ندير دي دي كيو باش نشوفوا كيفاش وصلنا ليها هو دلتا كيو سور دلتا تي. شنو هي دلتا كيو؟ التعبير عرفتوه، فينال انيسيال. الشحنه البدئيه هي صفر، تي كنبداو الكونتور في الزيرو. دونك بحال بقات ليا اي زيرو ايكالا كيو اف سور تي اف. اوكي دونك كيو هي اللي كتهمنا، كيو اف ايكالا اي زيرو فوا تي اف، يعني الشحنه النهائيه تساوي اي زيرو فوا الوقت النهائي، الزمان شحال وصل فينال. دونك في اي لحظه كيو شنو كندير؟ غنحيد هاد اف ونحيد هاد اف، غتبقى ليا بان كيو ايكالا اي زيرو فوا تي. فوالا من هنايا غنمشي التعبير شنو اللي مطلوب عندنا. لقينا دابا اي زيرو سي وكاينه تي، اذا باش نجبدو هاد السي غنرجعو لهاد التعبير ديال يو سي ايكالا كيو سور سي. غنعوضو غنلقاو بان يو سي ايكالا اي زيرو سور سي فوا تي. السؤال الثاني الا ما مفهومش شي حاجه في هاد البارتي صيفطوها ليا في الكومونتير. السؤال الثاني تحقق بان السي كتساوي 1 ميكروفاراد. انطلاقا من الشكل معادله مستقيم عندنا يو سي عندنا تي، كنعرفوا بان هي دي عندنا بان المعادله اللي يمكن لي نجبد هنا ايكغيك اكس، بحال كنقول ايكغيك ايكالا ا فوا اكس. في هذه الحاله يو سي ايكالا ا فوا تي. شنو هي ديك ا؟ هو المعامل الموجه. كتكتب دابا عندنا هكا يو سي في هذه الحاله واحد المعامل الموجه ا فوا تي. الا لاحظت ما بين هادي وهادي، هاد الكتابه هادي اللي عندي هنايا هادي مع هادي دابا اللي كتبت، كنلقى بان يو سي ها يو سي حتى هي هنايا، تي كاينه حتى عندي هنايا. اذا شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا اي زيرو هاد ا هاد الثابته معامل الموجه كتساوي اي زيرو سور سي. اي زيرو راه عندي القيمه ديالو. كيفاش غنحددو ا؟ غنعاود غير هاد التذكير هذا. دائما المعامل الموجه عقلوا على هادي، راه الارتفاع كنهز هاد الارتفاع مقسومه على القاعده. خديت مثلا نقطتين هادي مع هادي، دونك غناخد الارتفاع من هنا لهنا مقسومه على من هنا لهنا، هذا هو الدلتا. هذا مقسومه على هذا، اذا جوج، اذا غتكون هنا جوج مقسومه على صفر ونص هي تعطيني 4. جوج مقسومه على 0.5 غتعطينا 4. التطبيق العددي فوالا عندنا هاد المعادلات اي فوالا اي زيرو، اذا هادي كتساوي 4 ديريكت سي
التطبيق العددي اللي هو مبسط، غنردو كلشي الوحدات اللي هي عالمية باش ما يبقالناش مشكل. 10 أس ناقص 6 ميكرو أمبير. فوالا. دونك السؤال الآخر: احسب الطاقة الكهربائية المخزونة في المكتف عند اللحظة 1 سكوند. غنمشي ديريكت التطبيق العددي. عندنا الطاقة المخزونة كتكتب 1 على 2 سي يو سي، راه يو سي دو تي أو كاري. يو سي بإمكانكم ما تكتبوش هاد تي، راه با بروبليم. مع يو او دو تي ما تكتبش هاد تي، راه عارفين بأن هادو مثلا الطاقة كتغير بدلالة الزمن، كتزاد مع المدة الزمنية، كيتشحن المكتف. دونك عند اللحظة غنعوض تي يساوي، غتكون عندي يو سي كتساوي 4 فولت. يو سي عند تي، غنمشي لهنايا، عند تي كتساوي 1 سكوند غندير الإسقاط، غنمشي حتى لهنا. هنا يو سي كتساوي 4، ها هي دي غنعوض في بلاصتها. 4 أس 2 سي ها هي دي محسوبة عندنا، عطاوها لينا هنايا 1. حتى إلا جاب الله غلطي في الحساب هي عندك هنايا. وغادير التطبيق العددي غتلقى 8 10 أس ناقص 6 جول. فوالا. السؤال الآخر: تحديد قيمة معامل التحرك ديال الواشعة. من بعد ما تقراو مثل تبيان التركيب التجريبي للمستعمل مبينا رسم ديال التذبذب كيفاش غيتركب في هذه الحالة هذه. دونك شحنا المكتف، شحن المكتف درنا بين المربطين ديالو، ركبنا معاه على التوازي، غتكون واحد الواشعة. هادشي اللي قلنا شحن المكتف. ثم غنربطو معاه بواشعة، نشوفو المعطيات. معامل التحريك ديالها مقاومة الداخلية. وي الوغ نفترض بانهم معطاوناش مقاومة داخلية، ما داروهاش. انطلاقا من هذا، بما ان يو سي غاديو كتناقص، يعني كاين المقاومة الداخلية، كاين ضياع ديال الطاقة. تيبيانا غتكون بحال هكا. بالنسبة لنا يكون إيكغيك ان، وهنا غتكون لا ماس. إذا هذا غيسمح لنا باش نفيزواليزيو توتر يو سي بين مربطي المكتف. دونك فوالا يو سي شبه الدور. هذا مبيانين شبه الدور من هنا لهنا تقريبا، راه هي هذه 4 ميلي سكوند. تي زيرو كتساوي 4 ميلي سكوند. المعادلة التفاضلية، يعني غير انطلاقا من ديك المعطيات اللي عندكم، هادشي اللي كتبوه نربط. فوالا هذا مشارجي، ربطناه مع الواشعة، نعرف بأنه هاد الجوج راه مركبين، راه نفس التيار الكهربائي. باردون إلا قلت قبيله على التوازي، نفس التيار الكهربائي اللي كيدور هنايا. إذا فهذا وهذا مركبين على التوالي، راه نفس التيار الكهربائي. غير إلا كان نفترضوا كون كان المولد هنايا، وي هنا غنقول بأنه مركب. باردون ما كيبانش. كون كان قلت لكم كون كان المولد مثلا هنايا، غنقول بأن هذه بحال شنو هو التركيب على التوازي. هذا كيجيب الضوء من عند هذا، وهذا أيضا كيجيب من هاد النقطتين هنايا، يعني كل واحد فيهم كيجبد من المنبع. واني في هذه اللحظة دخل شارجة وسدينا عليهم، يعني التيار الكهربائي اللي كاين كيدور بين هنا وهنا، تبادل ديال الطاقة ما بين المكتف والواشعة. إذا المعادلة التفاضلية كيفاش غتكتب؟ غنعتبر هادو غنديرهم اصطلاح ديال المستقبل. تيار غيكون عكس ديال التوتر. إذا يو سي زائد يو ال كيساوي صفر. يو ال بما أنه كاين المقاومة الداخلية، هذا التعبير ديالها مقاومة الداخلية ار اي اي دي دي كيو سور دي تي. خليونا من داكشي اللي عندنا في الأول ديال المنبع اللي هو مؤمثل. نو صافي داكشي مشى، تشارجينا المكتف خلينا الاخر، لان المكتف كيفاش كيدير التفريغ لا ديشارج، كيمشي بشويه بشويه، غادي غادي غادي. دونك كتكون لا شارج سريعه، لا ديشارج نقص من السرعه ديال الاخر، اقل سرعه من الشحن. اذا غنمشيو بالنسبه للمعادله التفاضليه. المعادلة التفاضلية التي يحققها يو سي. شوف مني مطلوب لنا المعادلة اللي كيحققها يو سي،
نعطي التيسي، راه كنقول هاد الهضره، عطيو التيسي على هاد يو سي وخدموا على يو ال، تبع يو ال تتخرج المشتقه ديال يو سي، هذيك هي المعادله التفاضليه. دونك غنتبعو هادي دوسمون دوسمون سي دو سويت تنوصلو بان يو سي طويله شويه المعادله التفاضليه. يو سي غنمشيو لهنا، انا نعاود معكم هنايا. عندنا يو ال ايكالا ال ديدوي سور دي تي ار اي. اوكي، شنو هو اي في هاد الحالة؟ ديدو كيو سور دي تي. وعندنا بان كيو ايكالا سي فوا يو سي بالنسبة ل اي سا مارش. اذا ديدو كيو غنجي من هنا لهنا، نجي من هنا لهنا، شنو غندير؟ غندير الاشتقاق. من غندير الاشتقاق لهادي، هادي عبارة عن ثابتة، غتكون عندنا الاشتقاق ديال هادي. مزيان. عندنا ايضا بانه عندنا حتى غنحتاجو دي دو اي. شنو هي دي دو اي؟ دي دو اي سور دي تي راه بحال درت دي ديال دي دو كيو، المشتقة الثانية ديال كيو. اذا غنجي نعوض كيو بهاد القيمة ديالها، دي ديال دي دو كيو بحال هكا. باردوني موا ما وجدتش هادي، غنكتب ديريكت دي دو اي سور دي تي راه بحال هكا نقول دي سور دي تي ديال شنو هي اي؟ هي دي دو كيو سور دي تي. فوالا. شنو هو دي دو كيو سور دي تي؟ عرفنا بان سي عباره عن ثابته، خليونا قاعد عطاو التيتا ديال برا، يقال سي دي دو يو سي سور دي تي. سي ثابته غتخرج لبرا وغيدخل هاد الدي عاوتاني، غتعطينا سي دي او كاري دو يو سي سور دي تي او كاري، المشتقه من الدرجه الثانيه. داكشي اللي درنا هنايا باش نخرجو هادي ونخرجو هادي. و سيفون غنعوضو من بعد داكشي كامل، غنلقاو هادشي كله اللي غيكون عندي. دونك دي دو سي ار يو سي هذه هي المعادله التفاضليه كيكونوا فيها كلشي كاين. ها المشتقه الاولى، المشتقه الثانيه، المشتقه الاولى، وهذه مع يو سي. دونك من بعد التعبير ديال تي زيرو، التعبير ديال تي زيرو دونك عندنا بان الحل تعطى لنا يو سي، باردون في حال تعطى يو سي قال لنا في حالة ما كايناش المقاومة، يعني هذا الطرف ما بقاش، هذا ما بقاش مشى، كي كتولي عندنا الحل ديال هذه المعادلة يكتب على الشكل التالي. دونك خصنا تي زيرو. باش كنلقاو تي زيرو غنمشيو لليو سي، غنتبعو في هذا دوسمون ديال يو سي. عندنا يو سي هي يو ام، غندير المشتقة الأولى دي دو يو سي، حيت غنحتاجو نعوضو، غنكتبو المعادلة بدون اغ وغنديرو يو سي المشتقة ديالها الأولى، المشتقة الثانية، ثم غنجمعو داكشي كامل وغنعوضوه لداخل ديال المعادلة اللي عندنا التفاضلية هادي. فوالا. كيكون عندنا واحد الطرف، بما انه كاينه المشتقه الاولى المشتقه الثانيه، عقلوا دائما بان الداله الاصليه مع المشتقه الثانيه كيبقى الكوسينوس. دونك كيبقى لنا كوسينوس غنعملو به يو ام دو بي كاري، غنعملو ب يو ام كوسينوس هادو فوالا ايكال زيرو اوتوماتيكمون. هادي باش يكون عندها الحل دائما ما يمكنش نهضروا على هذا، لان فيه الزمن يتغير، ماشي بالضروره حنا كاين لحظات فاش غيكون هذا كيساوي صفر، ولكن ما خصناش نخدموا عليه، لانه خصنا شي معامل اللي كيتحكم ديما في المعادله انها تكون منعدمه. اذا غنجيو لهنا هذا بوحدو اللي يمكن لينا نخدموا عليه لكي تقبل المعادله حال. عندنا هذا هو اللي غيكون كيساوي صفر، غنبدا نديطايو الحساب دوسمون بلا ما نزربو، واستثناء بشويه علمنا نديرو جذر مربع نعرفو بانه غيشد غير هذا بوحدو، هذا الطرف الاخر غتبقى لنا تي زيرو. وديجا قبل ما نجاوب على هذا خصني نكون عارف ديجا الدور الخاص كي كيتكتب، راه دائما معروف بانه تي زيرو ايكال دو بي غاسين كاري دو ال سي. هذه في حاله ديال المتذبذب اللي هو ال سي، حالة ال سي. ملي كنقولو ال سي كيكون تي زيرو كيساوي القيمة ديال دو بي جذر مربع ديال ال سي.
ابري بغينا نحددو نفس السؤال. دائما كي تطلب تي عرفوا بانه غيجي موراه اما احسب ال اما احسب سي. في الاول عندنا حنا سي تعطات تحسبات صافي. دونك شنو اللي مازال لينا؟ ال. غنجبدو ال بطريقه عاديه. دونك هنا خصو المربع باش نخرجو لهنايا 2 بي او كاري. راه كيعطيو دائما واحد المعطى ديال هنا ما كاينش كيقول بان بي اس 2 كتساوي 10. غندير 4 ما ننساش راه هادي منين ندير اس 2 حتى هادي ما ننساهاش. راه هاد الخطا كيتكرر ملي غدير هادشي كله اس 2 راه حتى هادي خصك دير لها اس 2. دونك لو تو او كاري فوا 1 سور ار سي. شوف الحساب هنا باش ما تكبسوش بزاف. هادي بالفرض 10 اس ناقص 6. هادي راه 4 اس 2 هي 16 خليها بوحدها. 10 اس ناقص 3 لكل اس 2 قوة يعني 3 بجوج 10 اس ناقص 6. دونك ابخي الكالكول 0.4. ديما الوشيعة أغلبية ديال الوشيعات اللي كاينين في التمارين كلهم ديال الباك سوا 0.04 0.4 0.1 انسي دو سويت. مني تلقى شي حاجة اللي هي كبيرة عرف بأنه راك قفرتيها في الحساب عاود. دونك السؤال الثالث السؤال 3.1 الجزء الأخير بغينا نديرو الصيانة ديال التذبذبات. قبل ما نبدا هنايا مني سمعت الصيانة ديال التذبذبات RLC يعني راه ولات عندنا ار كاينة. شنو غيولي عندنا؟ غيولي عندنا بأنه واحد المولد آخر كيعطي داكشي اللي كيضيع. ديك النسبة ديال الطاقة اللي كتضيع خصو يعاود هو يولدها. دونك غيتركب على شكل يو جي إيكال كا إي فنحصل أبرز دور المولد جي. دور المولد جي يتجلى دور جي في تعويض الطاقة الضائعة المبددة الضائعة باش كتضيع مفعول جول ار اي اس 2. قيمة ديال اغ حدي المعلم جواب. قيمة ديال اغ قيمة ديال اغ راه كتساوي كا ولكن كيفاش غنبينوها؟ غنمشيو للمعادلة التفاضلية. عندنا بأن الشكل خصكم تعرفوا ترسموا هذا الشكل. عندنا دابا راه دابا عاوتاني راه ما تانولاتش اغ ديال هذا انوليناها في الاول السؤال الجزء الثاني. دابا لا شوف مزيان عندنا هذا هو التركيب. عقلوا على هذا زت يو جي. هذا نرد مزيان البال عندي اي الى خديت هذا مستقبل. شوف التيار الكهربائي غيمشي هكا. التيار الكهربائي غيقارضي هو المنحى ديالو. دونك شنو كاين عندنا يو جي خصو يلعب الدور ديال المولد خصو يكون في نفس المنحى ديال اي. يعني الا بغيت نكتب المجموع ديال داكشي كامل غندير قانون ديال جميع التوترات اللي هو غنجيب الدوره كامله نقطه البدايه ونرجع لنقطه النهايه كيساوي صفر. يعني نعاود هاد البارتي هادي الشكل نكتب هنايا. شوفوا هذا غنطلق هنايا اللي غادي معايا كيفاش كندير لهاد القانون جميع التوترات. اللي غادي معايا في المنحى كيكون زائد اللي مشى في العكس كيكون ناقص. غنمشي هنايا كنمشي في التوترات يو جي غاديه معايا في المنحى غنتلاقى مع يو ال عكس ديال المنحى غنتلاقى مع يو سي عكس ديال المنحى كيساوي صفر. مشيت من نقطة البداية رجعت لنقطة البداية فاش انطلقت كيساوي صفر. إذا يو جي راه يو ال غنردو ديك جي بلس يو سي. هادو راه عندي عبارة عن المعادلة التفاضلية التالية غنكتبهم هكا. منطلوباش عندنا المعادلة دابا مطلوبة لينا نخليوهم كيما هكا لأنه مطلوب ا. علاش؟ لأن يو سي كتساوي كا اي. دونك غنرجع هذا لهاد الجهة باش يمكن لي نجمع اي مع اي. دونك شنو هو؟ عقلوا على هادي المسؤول عن ضياع ديال الطاقة هو المشتقة الأولى اللي فيها هاد دي دو اي سور دي تي كيكون معاها ماشي دي دو اي اللي فيها دي دو يو سي سور دي تي الأولى ولا غير اي. خدمو نتوما غير بي. غنرد هادي لهنا غنعمل بهذا الشيء كامل غنعمل بإي غيبقى ليا اغ موان كا عامل لي اي بحال هكا. انا خدمت اغ موان كا
عامل لي إي خص يكون كيساوي صفر، لأن عرفت بأن هاد الطرف مني ما تكونش هاد اغ كتكون ما كيبقاش المشكل، دونك المشكل شكون اللي خلقو هاد اغ، باش نساليو مع هاد اغ غنزيدو لها العكس ديالها، اللي يعني اغ الا كتنقص بحال واحد القوة أخرى كتزيد، إذا اغ خص يكون هاد كا خصها تكون ناقص اغ، واحد فيهم ضد ديال الآخر، دونك هذا كيساوي صفر، دونك اغ إيكالا كا، هادشي اللي غيكون باستعمال الطريقة اللي هي ديطاية وواضحة أكثر. غنكتب المعادلة التفاضلية كما هي دي دو سي، وغنعوض إي تا هي بأنها كتساوي دي دو ال دي دو إي سور دي تي، عادي هنايا مكاين حتى شي إشكال إلى حدود الساعة. اغ موان كا شنو هي؟ إي إيكالا دي دو كيو سور دي تي. غنعاود نديطاي هاد دي دو كيو، ولا غنمشي بلا ما تلفو، غنمشي لهنايا عندي هاد المعادلة التفاضلية. فين هي هاد المعادلة التفاضلية؟ التعبير ديال تي زيرو نو باردون، عندي هادي انطلاقا من هادي شنو اللي تزاد؟ وعندي بحال زائد كا اي. شنو هي هاد اي؟ غنمشي نتبع هاد اي تنلقاها. اي هي دي دو كيو سور دي تي. شنو هي كيو؟ هي دي دو كيو سي دي دو يو سي سور دي تي. غنجي غنعوض سي دي دو يو سي سور دي تي، غنحتفظ البلاصة هادي، غنعمل ب اي، غيبقى لنا بأن سي لا فان ديال غيبقى لنا بأن ار موان كا سور ال دي دو يو سي سور دي تي est égal 0. Et voilà. باردون هنايا راه درت هنا فوا ال سي، راه عندنا نورمالمون فوا سي وني قسمنا على ال سي كلشي، وبقى لينا يو سور ال سي، غتبقى لينا هادي نقسم على ال اللي كيهمنا باش يكون عندنا التذبذبات مصونة، خص يكون هذا مصنع باش تكون التذبذبات مصنع، خص يكون عندنا هذا اغ ما يبقاش، هذا كيساوي صفر اوتوماتيكمون، كيبقى لنا بان اغ يساوي كا يساوي، بما انه عطاو هنا 10 سيستيم انترناسيونال، خلاو لكم الوحدة باش تعرفوا بان اغ خصها تكون بالأوم. فوالا، ميرسي.